السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الويكاند ان شاء الله غادي نبعدوا بزاف على كازا باش نجريو واحد لاكورس اللي كانت خلات لنا واحد لامبرسيون سبيسيال ملي كنا شاركنا فيها عامين هادي. وهذا العام غادي نرجعوا باش نجريو ان ديستونس طول من هذيك اللي جرينا هاد المره على بركه الله. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. الربعة ديال العشية يلا وصلنا لشفشاهم. دابا وصلنا لاكورس اللي عندنا افون لاكورس هي انه نمشيو نقلبوا فين نباتوا. هذه مهمة صعبة في بوكين. الاغلبية عامة غنمشيو لواحد البيتيت اوتيل كنا بتنا فيه فاش جينا عامين هادي، لعل وعسى نلقاو شي حاجة. مشكل السكن شحال رابيدمون ما لقيناش زعما شي عناء باش نحلوا. نرجعوا عند داك الساط نقولوا دابا نرجعوا عند الساط. مشينا عند داك الساط اللي كنا بشنا عنده ديك المره، هو اللي اورينطانا باش نلقاو فين نباتوا. دابا كاين المشكل ديال الجوع، ولكن لا الماكله ما فيهاش مشكل، عطا الله ما يتكل. المغرب هذه هو الحاجه اللي ما توحلش في الماكله في المغرب، ما تباتش بالجوع. من بعد ما عرقناها ديال بصح عرقناها انستالينا. دابا غادي نمشيو باش نريكوبيريو لي دوسا. خصنا نطلع واحد الطلعه، حنا سخفنا ديجا بلا ما نطلعو ولا والو. المهم لا ريكوبيراسيون لي دوسا غادي تكون في البلاصه اللي غادي يكون الديبار غدا ان شاء الله. سخفنا باقيين طالعين كنقلبوا على واحد لابارتي من لو باركور لا ديرنيير اسونسيون فريمون صعيبه. بغينا نطلعوا منها باش نمشيو ريكوبيريو لي دوسا. المهم لي زورغانيزاتور لا كورس عندهم ان اسبري شويه سبيسيال اللي ديفيرون دي زوطخ اورغانيزاتور في المغرب. داروا واحد اللعيبه اونيك، يمكن اول واحد يديروها في المغرب. غنخلي اسامه يدوي لكم على هاد الانيسياتيف. السلام عليكم. اون بليس بلا غادي نفيناليزيو هاد لانسكريبسيون غنديرو ان دون ديال ان ليفر. هي واحد الانيسياتيف اللي لونساتها ليكيب ديال لي زورغانيزاتور، وهادشي تيدل على انهم راه ماشي الدافع ديالهم غير الفلوس. المهم تشجيع على القراءه. اسخف يا عمي. وفينالمون هذا راه يطلع للخرق حتى تكون صافي تقاديتي وتطلع الطلعه هادي، واخا ما جناش من التحت. مي ها نتوما ها الفينال. هاد العمليه اللي درنا اننا نجريو 42 كيلومتر غدا، انا بالنسبه لي عمليه انتحاريه. بالنسبه لاسامه ما عرفتي حاجه اكثر من انتحاريه. السيد والو شحال ما جرى وغدا. المهم السما كتبان مغيمه، شي غيام كحلين، غتصب شي شتا يمكن خياليه. تلاقينا مع واحد الساطو اللي يجري 85 كيلومتر، قال لك القضيه هما عندهم في باركور فيه التلقى. المهم شوفوا هاد الفيلم كيف الله خير.
لو جور جي فريقين الصباح شحال خير ويا جبونس الناس اللي فريقين اللي غادي يجري كاين البرد المهم كاين الشتاء انونسي من ما كاينش شي جو مغيم بزاف كاين شويه البرد حنا غادي نطلعو دابا باش نمشيو للبلاصه ديال الديبار نتلاقاو تما بدينا النهار بديك الطرعه على الاخر بدينا الترايب بالمقلوب فين واش But I wasn't grown up in my But I wasn't grown up in my presque la moitié de la première partie chez le PC1. La première partie chez le PC1, je pense, et ça est bien. J'ai 550 mètres de ligne de position de là. باخي الماكينة تاعو صاحبي تيجري غنطلعو مازال فوق presque au 8e kilomètre et je viens d'être rejoint par mon ancien partenaire il y a 2 ans sur la petite distance, 16 km. On s'était relié sur la majorité du parcours. On recommence pas au 42. Elle avait fini 2e à cette époque-là. Là, je suis 4, mais c'est parfait. C'est parfait. Et l'an dernier, t'avais fini combien? 2e. Deuxième, mais Sur je les pourrais- 42 km aussi. je sais juste le chrono, c'était 5,55. Ah ouais, Voilà. On va Allez. voir aujourd'hui. allez, Du plaisir y finir. bon courage. أول شي عاد نمشي نضرب فين اليوم 9 كيلومتر صافي لا دخلت مرحلة تحت الطون كوادريسيبس ضربة ديجا بدا كيتكومبريمو قربنا البيسان باقي شي ميتر واش نوصلو تما نرتاحو شوية ومن بعد كاين عاد الهبطة حتى البيسي دو هاكا صافا طونكي كورسة جديدة دابا غادي نبدا ديسونط حتى البيسي دو دابا هضرة أخرى ماشي بحال لا بخومييغ بارتي مورا البيسي ان كانت الهبطة و كنوصل عليا واحد لو كونكورون numéro 140 si je me rappelle bien. في الهبطة je me suis aperçu que je suis fort, c'est relativement roulant et je peux retrouver ولا rattraper المتناسب صح. Ils étaient forts là. Bon, j'ai décidé de creuser l'écart. ونشوف واش غادي يشدوني في PC2 ومورا PC2 عاوتاني كاين نطلع ونشوف واش غادي يطرا. شداد Ils m'ont dépassé encore. Ils viennent en dire. À la part, j'ai ensemble sur le PC2. 17e kilomètre. Je suis déjà dans la zone rouge. Crampe. Les 2 quadriceps. Moi, ça m'a challenge. Mais. نكملو إن شاء الله. 2h20, 17 km. Tranquille. Un concurrent déjà راجع من PC2. Bonne chance. PC2 مورا 3 سوايع ديال لا كورس لا موتي د لا كورس 21 كيلومتر شي شويه ليت شي حاجه نجي نجو عمرت لو ساك لا بوش هو ترونكيل دابا رتحت شويه اي جو ريبار ترونكيل
الله يعاون. ناضي يا صاحبي آه. سميتو سيركوي. كاين سيركوي واعر. هذا سي اللي أسامة. ترونطوني فيه. انا طالع هو هابط. المهم تكربوزينا راك بجوج ناقصين الكروم قاتشي لا قاتشي. تلقاش مع ديك الين دابا بغيت فهمت شي سولك هي غاده فهمت آه. بغيت ما قلتش غيكون زعما غتكون قال رجعتي وطلعت لا لا غادا مزيان. المهم يلا. غنكمل سير يلا الله نتلاقاو. يبارك. الله يعاون. شونجمون ديكور دابا غادي ندخلو في الغابة. ويلا فهاد لو بوان ملي دازت انا في 20 ما عرفتش واش عندنا دابا حساب. السلام عليكم. عندكم الكلاسمون دروتوه؟ لا دابا ما عندنا ما عندكمش صافي راك عارف هاك السيت هو اللي بقى التالي صافي علاش قوايلي الله عليك روم كنزيدها بالزيت. صبر يلا. قوايلي ترتاح سير. معاك شويه لا لا حفظك شكرا الله يعاونكم. لا. « 1685 mètres de dénivelé. جاو تبدل. حنا طلعنا الفوق. وهنا ما غاديش تبان مزيان مي كاينه شي سحابه اللي حنا غادي نغوصو منها. والارض فازكه بونس صبات الشتا هاد الصباح هنا. جوبونس قربنا ل لو بون كلومينا باش نعاودو نهبطو عاوتاني. حاجة واعرة في الطريق ساكنة فين بارتي كتبقى بوحدك خاصك تهرب مع راسك باش تكمل سينا تابوندوني دايا. بون اليوم ما ضربتش مع راسي كاع ما ضروش ليا كاع لي زيدين نيجاتيف في راسي حيت البلاصة اللي فيها سكاتو زقزقة العصافير ما تخليكش تفكر نيجاتيفمون خضورية ديال شنو واش غادي تبان هنايا. جوبونس وصلنا لو بوان كومين من هاد لو بوان دابا كيلومتريك 30 كيلومتر. هادشي كامل اللي غندوز الجسم ديالي ما تيعرفوش. سي بور لا بروميير فوا اول اطول ديستانس كنت جريت ولات كان سيتي 30 كيلومتر ميم اون روندوني جو بونس جا جامي اتان بلوس كو 30 كيلومتر. on va voir comment encore va réagir. غنجيو شويه ماشي تاع ما شمس غادي مخلطه مي خونس خونس. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. dernier CP قبل من نهبطو لاريفي الشاو ديجا بدات كتبان لو كوان دو لافيل. il est temps de se faire beau pour l'arrivée. le t-shirt le dossard enlever le coupon واخا القضيه شويه بارده واخا l'arrivée ne sera pas embouteillée à cause des difficultés. شاو بقى 4 كيلومتر ما بقيتش قادر نزيد كامل داكرون والهبطة لي كوادريسيبس حجرة حجرة. مي بون غنكملو هاد 4 باش نمجد الله. fin des sentiers
presque 41 km. يلا ضربني لو بروميير في 85 كيلومتر توقعي تخيل يدير 7 سوايع وشي حاجة. بون بقى واحد شوية وندخلو وسط لافيل. 7 سوايع 2 دقايق باش نرجع لافيل. دابا غادي تبقى لنا ديك الطلعة فيها 500 متر تقريبا من بعد انفو بلاش لا لين داريفي. هادشي باش تطلع فهاد الزنقة كتجري ما يمكنش سامع طلع ديك ما يمكن طونوبيل هنا طلع بزاف طلع هناك قربت لا لين داريفي 150 200 متر ولكن مبقاش نجري كومبليت. ها شوف واش هادي طران عندي بتيت فولاي شنو صار شوف ها شكرا كناسي. ميرسي شكرا. بعد ما ريكوبيرينا كلينا خرجنا طوندي باسنا زعما عطاو ان ساندويتش وكدا وداكشي في الاخر. جو كوني با لا كولتور تاعنا. نمشي نتسنى اسامه نصور شويه نتسنى اسامه. جو بونس يدير شي 9 سوايع ولا حاجه غادي يموت الدري مسكين. أسامة يلا واصل. هو كان لك خم برافو علي برافو الصحة والراحة برافو الصحة. اهلا. La course ça a été hyper bien, ça a été top. Alhamdoulilah, on a terminé انا وياك 42. تلاقينا en fait في 38e 39e كيلومتر c'est ça. تلاقينا قبل وعاود تلاقينا. عاود تلاقينا قبل وبرافو عليك زعما ليفينمون داز توب. عقوبة ان شاء الله ليفينمون الجايه ديال الامزميس. وصراحه داز شي حاجه مزيانه تبارك الله عليك.
وي بسم الله الرحمن الرحيم. معك عز الدين من الدار البيضاء. اش غادي نقول لك، الحمد لله شاركت في المسافه ديال 45. نقول لك بان الحمد لله اللي طغات غايره غاديه في الطريق ديالها الصحيح، فبكل صراحه وبكل صدق ماشي هذه مجامله، فالحمد لله التنظيم كان جد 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 جيد. المسار فهو تبارك الله طبيعي جد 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 خلاب، داكور فيه بعض الصعوبات كي ديفيكولتي مي هادو مالي طراي بيان سور. اش نقول لك، الاخوان اللي في الاورغانيزاسيون الاستقبال ديالهم فغادي توسكو جو بو ديجا جو بارل شويه فرونسي سمح لي ماشي مشكل. دونك اش نقول لك، باركور اكسترا اوردينير، اورغانيزاسيون توب، لي بارتيسيبون سي دي جون à la hauteur, c'est des gens professionnels. L'ambiance, il y a une ambiance sportive, familiale et d'amitié extraordinaire. La nature, je peux pas vous dire comment. De toute façon, l'organisation est très très bonne. Tout est bien passé dans tous les cas. Donc, je peux dire que c'est un événement très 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 réussi. Et je suis sûr et certain, Inch'Allah, à l'avenir, qu'il y aura, Inch'Allah, un bon avenir, Inch'Allah. C'est une course géniale, les rubaliers sont bien faits, le pointage. Le climat, c'est un petit peu dur pour moi parce que j'étais fatigué avec les voyages, très long le voyage, et sinon ça a été. Mais il dure quand même cette course, roulant. Bon, mais la course a commencé par un départ très dur parce qu'on a attaqué, je pense quand même 2000 dénivelés dès le départ, 2000 mètres d'altitude. Plus la mètre d'altitude, je crois. Donc c'était très dur parce que moi j'arrive pas trop à courir en altitude. C'était très dur dès le départ. Après c'était beaucoup roulant aussi, ça courait pas mal aussi. Bon, à part les paysages magnifiques, époustouflants, c'était dur, c'était bien, et puis les gens sont sympas. Les coureurs aussi sont sympas, tout le monde s'aide beaucoup entre coureurs, c'est ça qui était bien sur cette course. Donc voilà, sur la fin c'était un peu plus dur, c'était plus un peu galé. Mais sinon, j'ai eu beaucoup de crampes, pourquoi je sais pas, peut-être plus au niveau du froid, il faisait beaucoup froid aussi. Mais sinon c'est une très belle course. Je reviendrai refaire la course, si je suis toujours invitée. ايوا فينالمون سالينا وحنا اليوم ما لعبطاش. اما تطلعات فهمتي تتفورسي فيهم تتلقى كيفاش دير. الابطال اللي شويه القضيه معنكشه، باركور واعر باركور ناضي فهمتي، هادشي زعما واحد الطبيعه لا توصف. وتا الجو دار معنا المزيان فهمتي، ما شمتناش حتى لابارشي الاخرانيه من وراء الدور عاد باش، ولكن شي انقطاع صبو صافي ماشي شي حاجه. المهم فينالمون فهمتي اجواء ناضيه، الاورغانيزاسيون تاعي كانت ناضيه، الدراري اللي كاين في لي بوين ديال الغافيطايمون جاهدين فهمتي، النظام. المهم على العموم كلشي ناضي، بنادم نقي. Bravo. Attention. Ouais. Allez filles. Bravo. Non. Tous. On attend les garçons quand même. Bravo. Allez Ashraf. Bravo Ashraf. Bravo.
Allez Rachida. L'UTC 2019 c'est terminé. Shukran Youssef, Soufiane, Ayoub, Oussama pour cette superbe organisation. 50 bénévoles qui كانوا معهم فيهم. شكرا بزاف. شكرا les 10 ou les plus de nationalités qui sont présentes. On espère revenir l'année prochaine avec même ambiance Inch'Allah. Et Allah, هذا مكان. سلام عليكم.